سبحان الله، الطريق ديال سمسة، شوف شنو يضرب فيها، بحال شي زلزال ولا شي بركان. شوف كيفاش عملت، شوف شوف فاتت السيخة، سبحان الله العظيم. شوف الطريق مشات مقطوعة. ها الله العظيم، ضربت السيخة هنا، شي بركان ولا زلزال، تبارك الله. شوف الطريق كيفاش رجعت، هاد الطريق دابا مقطوعة. ها الطريق اللي كتطلع عن سمسة باش كتخرج الحزام الأخضر. سبحان الله العظيم، الله. هاد الموطا هذه ماشي شابره مزيان، هذه كان غرقوها بزاف وعمرها بالكرام. هذا شي بركان بحال والو، الله اعلم. انا هذا الماء. الماء من تحت وقيلا ماشي، ياك؟ هاد الموطا هذا كامل من كامل الفوق. الماء، ياك؟ 30 المتر تحت الارض الماء. سبحان الله العظيم. عين غادي حتى الجهاد الليل. حتى من هنا. سبحان الله العظيم. انا ماشي، بارك الله. شوف شوف كيف شقت الارض، شوف سبحان الله العظيم، بارك الله. يا الماء زعما كعمل لها هيدا كل شي بركان وقيلا ولا ما الماء، يا شوف شوف تبارك الله. شوف الواد الماء هو ده هنا وقيلا، يا. سبحان الله العظيم. ها؟ واد الماء دي. راه ما كيبانش هذا. انا دير الزرد الماء نتاعك. دير ديالو الماء عمل لها. هذا هو اللي عملناه. تبارك الله. حتى الطرف هذا كامل هي كانت مبديه شي ايامات. شوف حتى لهنا، شوف تبارك الله الواحد القهر، سبحان الله العظيم. الطريق اللي كتطلع عن سمسة كتربط بين الحزام الأخضر. الود الماء هو انت هذه خصها قنطرة دابا هذه هنا. الزرد الماء هنا. الواد تبارك الله. هذاك الواد الحار تما. الواد الحار. الواد الحار هبط من هنايا. ما حلو هذا، الله أعلم. لا الواد الحار. ما اسمع. لا لا جرح هذا مش بحال وايد جرح. الواد الحار ما الواد الحار الواد الحار مقطع دابا مقطع هنا. ما فين قطع؟ صافي هنا راه فين. ما اسمع الواد الحار ما يعملش هيدا. هذا الله عرفت. اسمع جرح. ما اسمع. شوف. تبارك الله الواحد القهر. هذيك دابا خصها القنطرة، هذه دابا خصها القنطرة هذه، هذه يعدلوها مورا العيد ولا. قدرة الله بها. الواد الماء هو تبارك قال لك الله. واحد العنصر كيقولوا له الهدر هنا الفوق، قال لك شحال هادي ما نهضر الدراري. الهدر. شوف الهدر. حتى هذه راه يعني. لا الشا. شوف شوف. كامل يا كامل. هو ده. لا كامل. الله الواحد القهر. وهنايا وقيله. هذيك العنصر كيقولوا الهدر ياك. هدر هدر عمي. الهدر هدر. قول غير ايران صيفط هادشي صاروخ. لا ايران والو هذا. تبارك الله ملك الله عرفت. الهدر هدر الهدر هدر وقال لهم والو هذا بالرزق. والله يصلح الاحوال. كل شيء سبحان الله.